How are you guys؟ طبعا سمعوا، هاي السالفة صارت بي. قبل ما نبدا حطوا متابعه لكن ما بقى شيء على 100,000. سمعوا سمعوا. ها، قبل فترة كنت، يعني هاي بالشتاء، كنت راجع للبيت من الشغل وتعبان وضايج، وبنفس الوقت يعني حيل حيل جوعان. رحت سويت، رحت قلت عندي رايح البيت اتعشى بالبيت. عشاء البيت ما احب انا، وجبات سريعه، انطيني فلافل افضل شيء واحسن شيء، هي كنت مفضل. رحت سويت، رحت السنونو على كتر الوفاء او الجزيره. والله رحت طبيت، قلت له بروح ابيك سوي لي لفه مال فلافل واحده، هي لفه ب1000 دينار. والله قال لي اقعد على ما يجيك صاله. والله وين رحت؟ رحت اريد اقعد يم ميز، اريد اقعد، يعني باوعت على ميز، يعني الميوزه كلها مقطع، شفت ميز بس حجي يعني قاعد بيه. قلت خل اقعد، ماكو وين اقعد بالقاع. والله قعديت، كان الحجي يعني قاعد قباله وانا جاي اكل. انا جاي اكل وهذا شو هذا الحجي باوع علي ويضحك. قلت يا ساتر يا رب، ايش بيه هذا يعرفني؟ والله اللي هناك كان يحاكيني الحج، شي يقول لي؟ يقول لي ايش بيك ابني؟ مبين عليك ضايج وعصبي، اكو شي؟ قلت باوعت علي انا لا انا استغربت هنا. انا قلت لا حجي، لا لا، بالعكس ما عندي شيء. قلت لا بس يعني شوي يعني تعبان، جاي من الشغل وهاي بتعرف بعد غير اسكت. والله هناك نبع علي، ايش قال لي؟ قال لي لا يا ابني، انت مبين من النوع اللي تحمل هموم الدنيا باكملها. انا هنا حاكيته، قلت له انت شلون تعرفني؟ ايش قال لي؟ قال لي انا اعرف كل شيء عنك، وهسه انت ماكو تتمنى تحصل فلوس هواية وتتزوج البنية اللي تحبها. انا هنا شريت بوش، انا هنا شريت بوش. قلت له عدي الله بالخير عليك، قلت له شلون تعرفني؟ قال لي اني مو شايب عادي، انا ابو الاسرار. يا علي مدد، انا هنا صدق جريت بوش. قلت خل اقوم، يعني حيل خفت، قلت هذا ايش يسوي لي شيء. قمت قلت له يلا حاج انا صار لازم اروح، تاخرت. قال لي اوقف، خل انطيك نصيحة قبل ما تروح. قلت له شنو النصيحة؟ والله طلع من جيبه ورقة صغيرونه وطاني اياها، قال افتح هاي الورقة. والله فتحت الورقة، كان شلقه بيها؟ كان القى بيها مكتوب انا مو مجرد شايب، مجرد شايب اضحك على الناس. والله شفت هيجي طلع يضحك على الناس. جاوبني قال له ترى اني باوع اضحك عليك واضحك عليك، شكو واحد مثلك، يعني اضحك وياهم، مو اضحك عليهم لكن اضحك وياهم. قلت رحم الله والديك حجي، لين ضحكت علي وخليت قلبي يوقع بالشسمه. حياكم الله.